سؤالنا اليوم لعشاق السيارات، يا ترى شو أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ تابعونا لنشوف مين حيربح ال 20 دولار اليوم معنا. شو أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ فورد. مو فورد، حاعطيك محاولة ثانية. طب اعطيني خيارات. ما في خيارات. ما عجزت. شوف لك واحدة ثانية. علوش، 20، حلوين. والله ما بعرف، اعطينا خيارات. ما في خيارات. مازدا. لا، آخر محاولة. طب من أنو بلد هي؟ ما بعرف. لا بعرفها بس واحدة. طب قربها شوي. من ألمانيا. مرسيدس. لا، شكرا. شو أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ هي 20 دولار مقابل 20 دولار. شو أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ فوكس. مو فوكس. مرسيدس. مو مرسيدس. حظ أوفر وشكرا لك. شو هي أول شركة سيارات فتحت بالعالم كلها؟ فوكس فاجن. لا، حاعطيك احتمال ثاني. هات نشوف. جائزته 20 دولار، فكر منيح. فورد. حاعطيك محاولة ثالثة. حبيتك، بدي ربحك. هلا هي افترض انه امريكية، مو هيك؟ ما بعرف. لا هاي شو مساعدة؟ ساعدني. هي ساعدتك، هو معنا احتمال مرة واحدة، يعني حطيتك ثلاث احتمالات، هي ساعدتك فيها. اتوقع في وحدة قبل فورد. اكيد مو شيفروليه. بس هي امريكية، بس والله راح عن بالي. خلاص. هذا ما بدك تعطيني احتمالات. لا ما في احتمالات، اعطيتك ثلاث محاولات. هي بالعادة معي محاولة مرة واحدة. اعطيتك ثلاث محاولات. لا ما طاروا والله. طاروا. خلص. مثلاً؟ لا اكيد لا. لا غلط. شكرا لك وحظ اوفر. شو هي اول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ تويوتا. لا مو تويوتا، حاعطيك احتمال ثاني. ولا فولفو. اعطيك احتمال ثالث. يلا ما بعرف. اعطيك محاولة ثالثة. لا انت اعطيني. لا فكري، هي قريبة من سيارتك. منيح؟ جولف. لا مو جولف، قلتي لي جولف، قلت لي غلط. شو هي أول شركة سيارات فتحت بالعالم كلها؟ هي من نفس البلد تبع سيارتك، منيح؟ هي ساعدتك كثير. مو مارسي، قربت كثير، خلص حظ أوفر. هلا بقول لك شو هي الشركة. شكرا لك. هلا. شو هي أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ ما في خيارات. حاعطيك محاولة، بس محاولة واحدة معنا. شو هي أول شركة سيارات فتحت بالعالم؟ فكر وركز، معك قد ما بدك وقت. سمعت السؤال؟ فتحت بالعالم. فولفو. مو فولفو. حاعطيك محاولة ثانية، يعني بحبك أنا. والله عم تصعبها أنت يعني. لا والله، والله سهل. في أسهل من هيك سؤال؟ فوكس. هو ما بيعرفوا. لا مو فوكس فاجن. خلص حظ أوفر وشكرا. سلم. في عنا مشكلة إذا عدنا الحلقة؟ هلا وسهلا. شكرا. مشكلة. في عنا مشكلة إذا عدنا الحلقة؟ لا. شكرا. في عنا مشكلة إذا عدنا الحلقة؟ لا عادي. شكرا. مشكلة لا. شكرا. حبيبي. في عندك مشكلة إذا عدنا الحلقة؟ ما عندي مشكلة. ما عندك مشكلة. شكرا.